جندي الشاعر يعرف نفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. جندي مقاتل عبد الخالق اسماعيل عبد التواب، محافظة بني سويف، وسألقي على سيادتكم قصيدة بعنوان جيش مصر. هم دول الرجالة اللي بجد. الجندي كأنه فارس وقت الشدة يسد، سلاحه في ايديه على الجبهة كأنه سد. هو ده الجيش، حامل بلد بره وجوه، في ايديه النار شايلها بعزم وقوة. ضباط احرار من ايام الثورة، نجيب، عبد الناصر، السادات، هم الثورة. وفي حرب فلسطين رايح يحرر بلد مرفوعة على الكبير. وفي 67 ضربة من الخاينين. وفي حرب الاستنزاف جندي من الموت ما خاف. وفي 6 اكتوبر لحظة العبور جيش قوي وجسور، وكلب تحت الايد مقصور. هدوا خط بارليف وبقى الجيش المنصور. جيش وشعب واخدين عهد على بعض، يحافظوا على بلدنا من اي عدوى وكلب يفكر بس فيها. الجيش والشعب يهب، يحمي تراب اراضيها وتبقى ساعة الضرب. جيش نحلب بكفاحه وجندي شايل سلاحه. والله اكبر الله اكبر، صرخ السياح. اعظم جندي اليوم الدين. للحرب دايما جاهزين، وفي كل وقت وكل اذان باذن الله منتصرين. والدور على مين؟ الدور على مين يا عرب؟ في الذل وفي الاهانه. الدور على مين يا عرب؟ يتاخد منه الكرامه. عراق، افغانستان، فلسطين، ليبيا، الشيشان، واحنا شايفين سوريا ولبنان وساكتين. وماما امريكا منها شاربين الذل والمر ومستحملين. لحد امتى يا عرب هنفضل كده ومش قادرين؟ لحد امتى يا عرب هنفضل كده ومش قادرين؟ الارض غاليه والدم غالي، ويهون الدم يا بلدي ويفضل نداك يا عالي. يهون الدم يا عرب ويفضل ندانا عالي. قلنا الدنيا هتتغير لما راح الملعون بوش. جه اوباما في الكبير والصغير يلوش. اتكلموا يا عرب ما تسكتوش، بدل ما يجي يوم وما تاخدوش لا حق ولا باطل وما تعرفوش الارض ارضنا ولا ارض اللي ما يتسموش. احنا في غابة مليانة وحوش ملكتها امريكا والملوك ما بيرحموش. ان قالت امريكا خير ارجوكم ما تصدقوش، بدل ما يجي يوم وتبقوا ما تسووش. امريكا بتنيم فيكم عشان ما تكبروش. حطوا ايديكم في ايد بعض وانتوا ما ترخصوش، بدل ما تشتري وتبيع فيكم وانتوا ما تتكلموش. عفريت طلع من فانوس قال لنا الشبيك لبيك، قلنا فلوس المجابه وملك ايديه. طب ايه المقابل؟ نسكت ونتساهل في حقي وحقك، في دمي ودمك، في عرضي وعرضك، في الارض ارضي وارضك. ونصحى في يوم كاننا مفيش، ندور على حق ما نلاقيش، نقول امريكا تقول لك ما عنديش، ونبقى ما نسويش. في بلادنا وقفوا لنا شاويش يؤمر وينهي، ويا كلاب ما ترديش. ينهبوا منا ويسرقوه ويقول لك ما تبصليش. هي دي امريكا ما بتختشيش. وبكره يجي يوم ونبقى ما فيش. بيقولوا حريه امريكيه، ملعون ابوها حريه لو بالطريقه دي. الحريه في ايدينا بس عايزه شويه جديه، ناخد حقنا المسلوب وتبقى الوحده العربيه. ربنا يحمي مصر باعظم جيش، ويحمي جنودنا اللي في حماهم بنعيش.